عسى انها تفك الازمة على الطلبات المتزايدة على التساهم والصيغ الاخرى تاع السكن. الشباب الكل استبشر خير بها، بصح راها طولت، راها مش طولت، راها لو كان جات الطيب راها حرقت. واعلاميا ما كان حتى حاجة، ما خبر الناس وابتدى يوزعها والله الصيغة تاعها كيفاه وكيفاه دي يمدها، المساحة تاعها وين دي يمد، اصلا التعيين تاعها ما كانش. نقول لك مازالوا يديروا لنا يصبر فينا الصبر نفذ. احنا الشباب راه تنتظر في قطاع الاراضي هذه، اذا كان يمدوا لهم يمدوا لهم، اذا كانوا يرغوا المشروع من بدايته يقول رانا خلاص باه الناس تخمم على رواحها. الناس راه قطاع الاراضي هذه تنتظر فيها تفك عليها ازمة. كاين اللي ما عندوش دار وما لحق باين حق التساهم، وكاين اللي بطال ما عندوش خلاص. على هذه احنا نستناو المجلس الشعبي هذا على الاقل اعلاميا يبين للناس واش كاين وين وصلت. المساعدة المالية اللي لحد الان هما يحكموا، احنا رانا نسمعوا برك، نسمعوا من الشارع. المساعدات المالية هذه ما نعرف اذا كاين مساعدات ولا ما كاينش. حنا لو كان جات قطاع اراضي بلا مساعدات فك ازمة، فما بالك قلت لك اعلاميا ما حدوناش. هو منشور رانا رايحين نوزعوه من الوقت، نرى الشارع يتكلم درك، الشارع هذه الشارع رايحين يوزعوا، رايحين يمدوا المساحة، راهم في البلاصة الفلانية، في البلاصة الفلانية. ما يحددنا الاماكن ويحددنا تاريخ، حدد تاريخ الناس ما تزيدش تكون كاين بلبلة ويكون ضغط شعب. اما المساعدات المالية اللي راح يوزعها مع قطاع الاراضي، مهما راح تكون المساعدة هذه مش راح تكفي بناء، لكن راح تكون تفك ازمة. احنا نهضروا على الاراضي هذه، كما كنقول الشعب الملك راه ما كان والو، لا حياة لمن تنادي. الشعب هذا راه معول عليهم بصح ما كانش، وراه واش داروا به؟ اذا يسموه وعود كاذبة، يعني كيكذبوا على الشعب. الشعب هذا راه خلاص عليه، راه مش مستعد باش يزيد يضحي، خلاص عليه الشعب، راه يعرف البيل تامة صافي c'est fini. السلام عليكم. الناس سمعنا قالت 1500 قطعه، احنا ما عندنا حتى، ما سمعنا قطعه زوج ولا ثلاثة. احنا قلنا ما عطونا ليس est-ce que واش دير؟ احنا قالت فيها دعم، فيها 100 مليون، ما على باليش كما هيك. احنا ما شفنا لا 100 مليون، ما شفنا قطعه ارض، ما كاين والو. وحنا حابين نشوفوا كيفاه، نشوفوا برك القائمة تاع الاسامي نعرفوا كيفاه كاين ما كانش. est-ce que هذه كما قلت لك هذه حقيقة، ايه يصبروا ما صبروش، صبروا بها هي ما كاين والو، لا صبروا لا والو، ما كاين حتى حاجة، ما عطاونا والو حتى الان، ما كاين والو، ما سمعنا حتى حاجة. وشكرا بارك الله فيك. هي او رئيس دائرة ايوا justement في عطله، malgré مش هو العطلة نتاعو راه من 2012 ل 2016 هو في العطلة، ما شفناش خلاص. نروحوا للبلديه نلقاو قال كتاب وكتاب نصهم ما نلقاوهمش. المهم لا علينا. فيما يخص القطاع الاراضي هذه نطلب من الوالي تاع المقاطعة الادارية ولا تجلد ان يتدخل وسريعا، لانه الامر والشباب هذا راه خلاص كما قال الاخ راه غيعض في البير، راه خلاص راه قراء. التوزيع على الاقل هذه الاراضي راهي بعيدة عن مدينة سيدي خالد، على الاقل راهي بزوج كيلو. يعني احنا لو كان يوزعوا ويعطونا نوامر هذه راه منا على 20 سنة وبنسكنوا. هذا لا نعدنا ملاح ولا كاش ما دبرنا ولا كاش ما سرقنا ولا نهبنا ودرنا حويطه. الامر اللي راني نركز عليه يعجلونا في التوزيع، يعجلونا في التوزيع. ونطلب ثاني ما نطلبش من رئيس الدائرة او رئيس البلدية، من الولي المنتدب. وشكرا وبارك الله.